طلاب المدارس، جبنا لكم اقوى جدول دراسي لعطلة الانتخابات. للمعطلين واللي ما معطلين، تعالوا ويانا. اولا نبلش باللي معطلين. من هنا اليوم الاحد خلصوها لعب ونوم وتكنيك، اما يوم الاحد لا، بلشوا اقروا واجباتكم شوي شوي، ما عندكم شيء. هسه نجي على الطلاب اللي عندهم مدارس وامتحانات. اذا دوامك صبحي ترجع للبيت بال1 تقرا ب3، واذا دوامك ظهري ترجع للبيت بال4 تقرا بال6. وكملوا قرايه لليل، بس اهم شيء تبلشون بالامتحان حتى تضمنون تكملون مادة الامتحان وبعدين التحاضر. شو تسوون غير الدولة ما شملتكم بالعطله؟ السهر ممنوع، حتى اذا عندكم امتحانات لا تسهرون، حدكم لل1 بالليل كافي. ولا تضوجون لانه ما انطوكم عطله، اقلها انتم دا تمشون بالماده شوية شوية، اما اللي عطله وراح يركضون بيهم ركض ورا العطلة. وبس ها هي، لا تنسون تتابعونا. وانضموا ويانا لقناه team سكاكا بالتليجرام. هذا معرف القناة فقط، هذا المعرف تكتبه بالبحث، لا تنضم لاي قناة ثانية الا هذا معرفها. لان هواي مسوين بصورتنا وباسمنا، فانت حط هذا المعرف. هذا فقط.